السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب وعلى آله وصحبه أجمعين. جبت لكم هنا رغيفات معسلين ومنسمين بالمسكة الحرة والزعفران الحر. هنا عندي 500 غرام ديال الدقيق، درت فيه تقريبا 150 غرام ديال الزبدة وبقيت كنبسبس فيه. درت الزعفران الحر، درت شوية د الملحة، درت المسكه الحرة، عندي vanille ديال الزهر وعندي vanille عادية، وعندي واحد معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوة، وعندي هنا نص كاس ديال الماء الزهر ومعلقة كبيرة ديال الخل. وغادي نعجن الخليط ديالي بالحليب، ما غادي ندلك العجينة ما والو، غادي نديرها في ميكا، غادي نديرها في بلاستيك وغادي نخليها تطلق تقريبا واحد ربع ساعة، وغادي نبدا نخدم بها. العجينة طلقات. باش غادي نخدم بالنشا باش ما تلصقش ليا في التوراق. يعني غادي يجيو عندك الضياف غتوجديها في الحين، يعني اسهل ما يكون. غير هي من السما بالزعفران الحر والمسكه الحرة جابتها غزاله والماء الزهر. كندلك العجينة ديالتي، السم كيكون شوية رقيق باش ما تجيكمش العجينة غليظة. النشا ما كيخليهاش تلصق. رققوا العجينة علاش ما قديتو، وغتلويوها بحال غتلويو المحنشه. دعيو معايا يكونوا عندي الفلوس ان شاء الله ونشري واحد ال support مزيان ديال، يعني دابا انا شاده بيد كنصور وكندلك بيد. المهم هي تشهاتهم وصوبتهم لها. عرفتي جاو غزالين غزالين ما نقولش لكم. ها هو الزعفران الحر باين لكم. هنا كتبداو تلويو. حقيقة يد وحده ما كتصفقش. كون كان دابا ال support كون راه التليفون كيصور راسو، انا خدامه بيديا بجوج. ايوا ان شاء الله ما بقى لياش بزاف باش نكمل ونشد هاد الخلصة هادي ان شاء الله يا ربي يدخل عليا بالصحة والسلامة، والله يسهل على كل واحد. يعني اي واحد راه داير هاد القناة مصدر رزق، وحتى انا دايرها مصدر رزق وكنشري بها هكا، نقدر نشري بها هكا الدواء ديالي لاني ديما مريضه بالراس. وكنتمنى الشفاء لكل مريض يا ربي، وكل مريض كيتألم في الخفاء كنتمنى له الشفاء العاجل. واي واحد باغي يحقق بهذه القناة شي حاجة الله يحققها ليه. هانتوما العجينة راه لويتها، انا قلت لكم يد وحده ما كتصفقش، فكتقطعوا العجينة. خاص تكونوا شادين بيد والاخرى بيد. العجينة شدوها بهذا بالماء، الماء مع النشا، وغادي تشدوها هكا تبركوا على المدلك باش يخرج هاد البلاصة من هنا وهاد البلاصة من هنا، باش كتجي بحال الرغيفه. هانتوما زيدوا رقوها باش ما تجيكمش غليظة. صافي غنبقى مستمرة على هاد التقطيعه هادي. غادي ندير تقطيعه اخرى غادي تجي مدورة بحال المليويات. هيا غنعاود معاكم واحدة اخرى. تليفون غادي بجيه ويدي غادا بجيه. المهم صبروا صافي. هانتوما غادي نستمر على هاد التقطيعه هادي، وعجينه اخرى غادي ندلكها وغادي نديرها مدورة. قلت لكم بحال المليويات، والله الا جاو غزالين. ودرت ليهم العسل، واحد العسل عند الوالدة ديالي، كيجيبوا لنا واحد السيد، عرفتي المذاق ديال العسل الحر غزال غزال. جاو هادو هما مليويات، كنخليوهم مدورين. تنجيب داك التوريقه من الفوق هكا، شتي كي كيجيو هكا. هادو جاو هكا والاخرين جاو مدورين. كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يعجبكم، وكنخليكم مع تتمات الفيديو ان شاء الله. وما تنساوش اختكم كريمة من الدعم ديالكم، و ب les likes ديالكم هي اللي غادي تطلع ليا الفيديو، وغادي نستمر ان شاء الله وبكم باش غادي نتخلص يعني بكم. راه اي واحد فتح القناة الا وفتحها بواحد السبب. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الرغيفات هادو، جربوهم بالمسكه الحرة والماء الزهر والزعفران الحر. فكنقول لكم مع تتمات الفيديو، كنقول لكم مع السلامة ان شاء الله.